السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد أفضل الخلق وعلى آله وصحبه وسلم. النهاردة بقى جالكم فيديو جديد ويوم جديد وروتين جديد. خلاص الأولاد راحوا على المدرسة، فأنا قلت بقى إيه أنضف الأوضة بتاعتهم علشان لما يرجعوا تكون مستكفة وشكلها حلو وهادي كده. يلا بينا نشوف هنعمل ايه. انا وانزل لهم بقى الهدوم الشتوي واطلع بقى الهدوم الصيفي مكانها في الدولاب، وبرده نمسك برده نفرش لهم كده الفرشه اللي هي بتاعه الشتوي خلاص. علشان الشتا داخل علينا فما عادش بقى ينفع الملايات. انا هشيل بقى الملايات كده واغسلها وافرش لهم بقى فرشه شتوي كده. وقبل اي حاجه كده كل كده ينزل يصلي على النبي في الكومنتات، واللي ودعوا لي دعوه حلوه كده من قلبكم، واللي لسه ما اشتركش في القناه ينزل ويعمل اشتراك اللي بالاحمر بتاع الفيديو، ويفعل زر الجرس ويختار الكل عشان كل فيديو توصل لكم ونبقى عيله كبيره كده مع بعض. ربنا يخليكم ليا ويديمكم دايما في حياتي يا رب. لسه محدش اللايك ينزل يحط اللايك دلوقتي حالا علشان الفيديو يوصل لاكبر عدد من اخواتنا وحبايبنا. وكملوا معايا الفيديو للاخر، ما تنسونيش باللايكات بتاعتكم علشان كل فيديوهاتنا توصل لكم ولكل حبايبنا على القناه. ربنا يخليكم ليا يا رب ويديمكم نعمه في حياتي. واحب اشكر كل اخواتي وحبايبي اللي منورني في القناه. ربنا يخليكم ليا ويديمكم نعمه في حياتي يا رب. واستنوني فيديوهات جايه كتير بقى، خلاص الشتا دخل فالشغل كتير بقى اليومين دولت علشان دخول الشتا وكده. ويحط لايك بقى وكملي معايا الفيديو للاخر. وزي ما انتم شايفين بقى خلص كده بقى كل حاجة ورايا بحيث الأولاد تيجي تلاقي كل حاجة جاهزة، ونجهز بقى الغدا ونشوف هنعمل لهم غدا ايه النهاردة. أول حاجة كده هنفتح بقى الشباك عشان ينور لنا وكده. طبعا شايفين الاختراع بتاعنا دوت. المروحة معلقينها في الشباك، هو مفيش حاجة هنا جنب السرير، فقلنا بقى نعلقها ايه في الشباك. واخدين بالكم معايا؟ ستف بقى المكتب كده. طبعا لابد كل يوم من الروتين دول. زي ما شايفين كده اهوت شفنا المكتب. برضو هنظبط لهم بقى الهدوم الصيفي والشتوي. هننزلها كده من فوق ونطلع الشتوي فوق، ننزل الشتوي ونطلع الصيفي. وطبعا خلاص انا كنت طلعت لهم بقى البطاطين ايه، فنطبقها بقى كده وايه ونفرش لهم بقى الفرشه. وانا شلت الملايات غسلتها. ادي كده شكل السرير.
ده كده شكل المفرش اهوت بعد ما فرشته زي ما انتم شايفين. دوت ده كده السرير ده خلص. السرير التاني برضو مخلصاه اهوت. شايفين المنشة دي جميلة، تنفضي بقى كده حلوة اوي. شايفين؟ امسك بقى انفض بقى كده تبقى جميلة. هكنسها بقى كده. طبعا انا كنت مسيقاها بقى امبارح. لو فيها تربة ولا حاجة هحوشها بس كده وخلاص. واخدين بالكم؟ خلصت كده كنيس. وده السرير التاني اهوت زي ما انتم شايفين. فرشته برضه اهو. هما طبعا عارفة المفرشين مش زي بعض لان دي مفارش من بتاعة السرير الكبير، فانا عارفة ان هما ايه، هما مش زي بعض. امسح برضه لو في تراب ولا حاجة اهوت برضه، يعني بحيث ان انا ايه ميبقاش عندي حاجة ما مشيتش ايدي عليها. حتى انا لو مسحها قبل كده بس حبيت برضه ان انا امشي ايدي عليها تاني. وزي ما انتم شايفين بقى كده، يبقى النهارده كده الفيديو بتاعي خلص معاكم. استنوني فيديوهات جايه كتير احلى واحلى. ولسه ما حطش اللايك ينزل يحط اللايك، لسه ما اشتركش ينزل يعمل اشتراك اللي بالاحمر تحت الفيديو، ويفعل زر الجرس ويختار الكل عشان كل فيديو توصل لكم، ونبقى عيله كبيره كده مع بعض. ربنا يخليكم ليا ويديمكم نعمه في حياتي يا رب. كل ينزل يحط اللايك. كملوا الفيديو بقى الاخر علشان هنستف الدولاب مع بعض. زي ما انتم شايفين كده ده تستيف بقى الدولاب. ده بقى الهدوم الصيفي. طلعتها بقى فوق كده، وانا كنت نزلت الشتوي بقى حطها على السرير علشان استفه. وده كده الهدوم الصيفي الشتوي برضو هي اتعرف دوت. يعني انا طلعت الصيفي فوق ونزلت الشتوي تحت، ورصيت كل هدوم عيل لوحده من الاولاد زي ما انتم شايفين. ده كده كل الصيفي. طبعا هم دورين ورا بعض، يعني الصف الاولاني وفي صف وراه عامله الرف ايه اسماء اتنين كده. وده هدوم يوسف، ودي بقى هنا هدوم هاجر وعبد الرحمن. بحط الداخلي لوحده والطلتهم اللي على بعضها مع بعضها، والتيشيرتات والمناطيل لوحدها. زي ما انتم شايفين كده منظمه المكان، بحيث ان هم يجي يطلعوا الحاجه تبقى كل حاجه منظمه كده لوحدها. ودي تحت كده اللي هي البناطيل. زي ما انتم شايفين البناطيل الجينز والبناطيل اللي هي البيتي برضو حطيت كل حاجة لوحدها، بحيث ان هم لما يجوا ياخدوا حاجة تكون كل حاجة متنظمة كده، والمكان
منظم، بحيث ييجي يجيبوا الحاجة كده تكون باينة قدامهم زي ما انتم شايفين. دي كده بقى التيشيرتات اهيت. ويا رب النهارده بقى يكون الفيديو خفيف كده على قلوبكم، ولسه ما حطش اللايك ينزل يحط اللايك، واستنوني في فيديوهات جايه كتير احلى واحلى.